قل رب زدني علما. كريم، عندي سؤال بسيط الله يبارك فيك. تفضل. شيخنا، في ظل الصراع بين الحق والباطل، ما توجيهكم للشاب المستقيم الذي يريد أن يواجه المد التغريبي الذي بدأ اجتاح المملكة العربية السعودية؟ طيب، عبد الله حقيقة يعني أثار قضية مهمة جدا، وهي قضية النظر للواقع في البلاد الإسلامية، وتغريب حاصل والجميع يراه ويشاهده، لكن ما هي النظرة المتوازنة؟ بمعنى أن أحيانا قد نرى نظرة متشائمة جدا لواقع معين وهناك خير كثير، والعكس كذلك. فكيف يعني يكون هناك نظرة متوازنة في مواجهة مثل هذا الواقع؟ بالنسبة للتغريب، نقول التغريب على نوعين: تغريب مادي وتغريب فكري عقدي. بالنسبة للتغريب الفكري العقدي هو المسألة والعقبة الكؤود التي هي تصد الناس عن دينهم وتصد الناس عن فطرتهم. الغرب بلغ بحدا كبيرا جدا من الانحراف عن الفطرة قبل أن يكون انحرافا عن الدين، ولهذا كانوا منحرفين من جهة الأصل عن دينهم، وكانوا على دين مبدل محرف، وحملهم الكبر عن اتباع الحق لما تبينوا واستوضحوا الباطل الذي هم عليه. ولهذا الله عز وجل يقول في كتابه العظيم عنه: إن في صدورهم إلا كبر. الكبر هو الذي منعهم من اتباع الحق واتباع ما جاء النبي عليه الصلاة والسلام. لما رأوا أن ما عليه هو الباطل، وأن النداءات التي ناداهم النبي عليه الصلاة والسلام ابتداء بما أنزل الله عليه من القرآن بأن ما عليه هم من الشر يجب عليهم أن يقلعوا عنه، كما في قول الله عز وجل: قل يا أهل الكتاب لا تلبسوا الحق بالباطل، وقول الله عز وجل: تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. بين الله عز وجل أن لديهم انحراف في هذا. الانحراف في هذا أنهم جعلوا قساوسة ورهبان، أحبار ورهبان يعبدونهم من دون الله عز وجل من جهة التشريع، ينساقون لهم، كما في قول الله جل وعلا: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. وجدوا في بعد دعوة الله عز وجل لهم بقرون مديدة أن هذا هو الحق، والتفتوا إلى المروق من ما لديهم من كتاب مبدل إلى ماذا؟ إلى عقولهم المجردة. العقل المجرد حينما ترجع إليه وتطبقه بنفسك وتتجرد من أي خير وخبر سماوي سيؤديك إلى شيء من الانحراف، أو ربما تصل إلى شيء وانعطاف كبير جدا وإلى فطرة منكسة. الغرب تدرج بالانحلال، فهو في خلال 100 سنة تحول من فطرة صحيحة وقريبة من الصحة إلى فطرة مبدلة. فبدأوا من جهة الانسلاق، تخلوا عن جهة ما فطروا عليه من الحجاب والحياء والستر والعفة إلى شيء من التشريعات. فلم يكن الزنا لديهم مباحا، بدأوا بشيء من التدرج مثلا باللباس ونزع المرأة والتعلق بشهواتهم. ولهذا تجد الرجل أستر من المرأة لديهم، وهم يدعون حقوق المرأة وكأنها نوع من قضاء وطر الرجل وشهوته، فيصدرونها في المجالس وقضاء الحاجات. فبدأت بالتخلي عن لباسها، حتى بعد ذلك تدرجوا إلى إباحة الزنا، ثم أيضا تشريع ما يسمون بالمثليين، وهذا يلطفون عبارة الزنا واللواط وغير ذلك. فهذا من الأمور المحرمة والكبائر، بل وصل لديهم إلى الولوغ وبلوغ حد معين من مساواة الإنسان بالحيوان، فأخذوا يساوون بتوريث البهيمة وكذلك أيضا أن لها حق، بل وصل في بعضهم إلى الزواج بالبهائم. وهذا وإن وجد في دائرة قليلة عندهم، ووجد أيضا أنهم عرضوا في بعض برلماناتهم نكاح المحارم. هذا الانحراف الفطري الذي وصلوا إليه هو انحراف فطري، ليس انحرافا دينيا، لأن الفطرة لو لم يكن ثمة وحي لا يمكن أن تقبل بهذا. السبب في هذا أنه لا يوجد حدود من الشريعة. هذا التغريب الذي قام كثير من الناس بالاغترار بالجانب المادي، وهو الشطر الأول، الصناعة والحرفة وكذلك أيضا التقنية وغير ذلك من المنتجات، انبهروا بهذا الأمر ولم يلتفتوا إلى الجانب الفطري. الله سبحانه وتعالى أوجد في البهائم من الخصائص والقدرة إشارة للفت انتباه الناس أن الله عز وجل جعل من قدرة البهائم ما فاقت به البشرية منذ الخلقة. فإذا كنت تعجب أن إنسانا صنع طائرة وطار بها، فالله أوجد بهائم تطير من غير آلة، فتجد طيور الرخم تطير، وتجد الحمام والصقور وغير ذلك تطير من غير آلة. فهذا نوع من الإبداع وجده الله عز وجل في البهائم من غير عقل، إشارة إلى أن هذا الذي تجده أنت وقد انبهرت فيه ولن تتوصل إليه البشرية بعقل، توصل إليه غيرك من غير عقل.
أوجده الله عز وجل فيهم. هذا الانبهار الذي جعل كثير من الناس يغيبون جانب الحق وجانب الفطرة اتباعا لهذا السرب من الانخداع ونحو ذلك. لهذا يجب علينا في مثل هذه المدرسة التغريبية أن نركز على جانبين. الجانب الأول هو الفصل بين هذين النوعين، أن جوانب ما خلق الله عز وجل من مكنون الأرض والفطرة الصحيحة من جهة المصنوعات، الإبداع، الطائرات، الإنتاج والأجهزة وغير ذلك، أن هذا نوع من التغريب المادي الذي أوجده الله عز وجل في الأرض والناس يتنافسون فيه. يقول الله عز وجل في كتابه العظيم: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، ما في الأرض هو لك أيها الإنسان، كل والبس واشرب وتصدق من غير سرف ولا مخيلة، كما جاء النبي عليه الصلاة والسلام. هذا باب نوع آخر. وربما أيضا الله عز وجل أراد أن ينكس فطرة الإنسان. أخذوا الطائرة من علم الحيوان، تجد أيضا الطب وكذلك أيضا إدراك تحديد المواقع وما يسمى بالخرائط ونحو ذلك وإدراكها، وتحديد أيضا الموجات الصوتية يأخذونها من علم الحيوان، وهي هذه مدركة من غير عقل، فأوجد الله عز وجل هذه الأسرار فيها. إذن هذا الإنسان البشري جعله الله عز وجل خاضعا لهذا الجنس من غير عقل، إشارة إلى أن هذا الإبداع الله عز وجل يوجده لما دونك من هذه البهائم يمكن أن يصل إليه غيرك. الجانب الثاني وهو أمر مهم، أن أن فئة في بلدان المسلمين حاولت أن ترفع من جانب التغريب وأن تجعل هذا التغريب مدرسة واحدة يمتزج الجانب المادي بالجانب الفكري، وأن الغرب لم يتطور ويتقدم إلا بالتبرج، ولم يتقدم إلا باختلاط الجنسين، وأنهم لم يصلوا إلى ما وصلوا إليه إلا عن طريق هدم الشريعة والتقليل من هيبتها، وكذلك أيضا التقليل من شأن العلماء ونحو ذلك. بل نعلم أن أصول الإبداعات التي وصل إليها الغرب المادية وجدت قبل الانحراف الفطري الموجود لديهم، فتجد أن المصباح والتلفاز والطائرة وجدت قبل أن يحلوا الزنا، وقبل أن يكون ثمة اختلاط لديهم، وقبل أن يكون بأنواع والتفنن وغير ذلك. الربط الموجود هذا هو ربط خطير جدا، وهو ضرب من التدليس، بل هو أعظم الفتن. ولهذا الله عز وجل يقول: لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور. هذا التقليب الموجود عند المنافقين الذين يظنون أنه لا يمكن أن يكون ثمة حضارة إلا بالحياة ونزعه، وكذلك أيضا بنزع العفاف والزنا وغير ذلك من الأمور، يرون أن يحاكوا أولئك. نقول: قلد ما تشاء ولكن لا تقلد مشيته ولا صوته. ومسألة التقليد قلد حتى البهائم، ولهذا نقول: قلد الكلب ولا تنبح، وقلد النسر في طيرانه ولكن لا تأكل الجيف. قلد ما تشاء مما خلقه الله سبحانه وتعالى، ولكن ضع لك حدودا مما صنعه الله، مما أوجده الله عز وجل في فطرتك، فلا تتبدل فطرة الله التي فطر الناس عليها. الفطرة المبدلة الموجودة يجب على الناس أن يحافظوا عليها. لدى الغرب فطرة مبدلة لا يعرف الإسلام والخطاب الإسلامي فيها، ولهذا كثير منهم حينما تخاطبهم في الشريعة ربما يتهكم. لماذا؟ لأن الفطرة لا تتعرف على الشريعة، لأنه مبدل. الأعرابي الذي جاء للنبي عليه الصلاة والسلام فقال: يا رسول الله إذن لي بالزنا. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: ترضاه لأمك وخالتك وعمتك وبنتك؟ فقال: لا. قال: كذلك الناس لا يرضونه لعماتهم وخالاتهم وبناتهم. قال النبي عليه الصلاة والسلام: كذلك الناس لا يرضونه لأمهاتهم وخالاتهم وعماتهم وبناتهم. الآن لو تسأل أحد الليبراليين الذين يتبنون الليبرالية تامة، تقول: أترضاه لأمك وأختك؟ يقول: لا بأس بهذا الأمر، خاصة الذين أخذوا الليبرالية تامة عند الغربيين. هل هذا فطرته سليمة يخاطب بخطاب النبي عليه الصلاة والسلام؟ لا، ولذلك لا يدرك الأمر من جهة خطاب الشريعة ونحو ذلك. لهذا الذين تبدل لديهم جانب التغريب في بلداننا وصلوا حدا كبيرا جدا من مسخ الفطرة، فلا يقبل الفروع. فحينما تخاطبه بالحجاب أو تخاطبه بالاختلاط والخلوة يجد من ذلك استغرابا. لماذا؟ لأن الزنا لديه هش، وهذه الأشياء هي طرق توصل إلى الزنا، وهو لا يمانع من الوصول إليه أصلا، ولا يمانع من وجود هذا الشيء في مجتمعات المسلمين، وهو ربما أيضا يفعل هذا الشيء فيرى أن هذه الوسائل هي وسائل تؤدي إلى مباح، حينئذ يتهكم إلى هذا الأمر. لهذا نجد أن التغريب هو أخطر أمر موجود في بلدان المسلمين، خاصة بتبني أركان المدرسة العقلية الموجودة، سواء كانت الليبرالية أو كان ذلك المبدأ الشيوعي أو الماسوني أو العلمانية، وهي الفكرة الأم لهذا الأمر في فصل المادة عن جوانب أمور الغيب وغير ذلك. لهذا الواجب على العلماء وعلى كذلك أهل الاختصاص بيان هذا الخطر الذي يحيف بالأمة ويكيد لها ويخلط الحق بالباطل
يلبس الشر بالخير، تمييز هذه الأمور وفرزها. كذلك أيضا أسلوب التدليس الذي يمارسه البعض، فيظنون حينما تنكر قضية معينة لاختلاطها بأمر محرم يقولون أنت تنكر الحضارة وتنكر المدنية، دعوا الطائرات، دعوا السيارات، دعوا الألبسة، دعوا الأجهزة ونحو ذلك. هذا نوع من الاستكبار ومحاولة الخلط بين الحق والباطل. الله عز وجل لما أنزل على النبي عليه الصلاة والسلام تحريم الربا استعمل كفار قريش نفس الأسلوب، قالوا حرم البيع وهم يعلمون أن الربا شيء والبيع شيء، فأنزل الله عز وجل قوله جل وعلا وأحل الله البيع وحرم الربا. لهذا الواجب علينا أن نفصل بين هذين الأمرين. مسائل الصناعة اصنعوا كما تشاء وابتكروا ما تشاء، لا يوجد أحد وقف حاجزا عن أمور الصناعة، ولكنكم تريدون أن تخلطوا جوانب مسخ الفطرة ومسخ الشريعة مع الجانب الآخر، فأن لكم ذلك ما دام أهل العلم والعقل والدراية والحصافة على بينة وإدراك لهذا الأمر. جزاك الله خير.